بابا كان كيقول لي ديما باللي ما عمرك تحل الكابو ديال الطوموبيل، ودابا عرفت علاش. قلت عادي بحال ما تعطلش عليكم واحد شهرين دابا ولا اكثر. شوف، سمحوا لي بزاف والله ما الخاطر. المره اللي فاتت كان عندي شي مشكل ولكن هذا والله ما الخاطر. والله ما الخاطر نتعطى عليكم شهرين على بالسيف عليا. راه كانوا تابعين الامتحانات، كان تابعني قرايتي كذا، راكم عارفين هادي ايامات شويه مزيرين عندنا في القرايه وصافي. دابا حاليا خدت كملت الامتحانات وان شاء الله نرجع لكم في قصص قطع التحقيق. سنة انا ادم و عرفت شنو، خلينا ندخل في القصه نيشان بلا ما نعطيكم معلومات عليه بزاف حتى ما غاديش يهمكم. انا ولد عادي وصافي. هاد القاعده اللي قلت لكم قبيله باللي ما خصش نحل الكابو ديال الطوموبيل، صراحه من نهار عقدت بها عندنا في الدار. من نهار عقدت ما خصنيش نحل الكابو ديال الطوموبيل، ما خصنيش نقرب ليه. في الاول فاش كنت صغير كنسحب ليه بلا بابا خايف عليا، خايف لي زعما صباعي ضربو ولا نتحرق ولا شي حاجه بحال هكا. ولكن مع الوقت عرفت شي حاجه ماشي هذيك تما. في الاول كتحب لها راه هاد القاعده هادي حطها باش يحميني، باش ما طراش شي حاجه خايبه مع الطوموبيل. ولكن الفضول ديالي بدا كيكبر من نهار وليت كنسوق الطوموبيل اللي عطاها لي بابا. وكديك الساعه عندي يلاه هذيك 15 عام بحال هكاك. هولد اون سكند، كيفاش 15 عام كنسوق الطوموبيل؟ هادشي ها نسيت ماشي مغربي. المهم ما علينا. كنت تما كنبغي نتحرك في الطوموبيل وكنزيد في الباطا فيتاس، كنت كنسمع بحال شي واحد كينهج، بحال شي واحد سخفان. وفاش كنت كنكسيري مزيان كنت كنبدا بحال شي صوت ديال تقطع الحبل، كنت كنسمع بحال كتي صوت ديال الحديد كيفاش كيتعوج، ومن وراها كيجي بحال كتي الصوت ديال تهرة عظام. شوف، انا عارفكم بلا غتقولها بلا راه واش معقتي بوالو زعما، واش معقتيش بحال شي حاجه نورمال. انا عارفكم تقولوا هادشي، ولكن غصبر تفهموا هاد الحاجه. انا راه عمرني ما ركبتش طوموبيل من غير الطوموبيل ديال بابا فاش كنت صغير. ولكن مع الوقت عرفت بلا شي حاجه ما هياش من امتى حتى ركبت مع الدراري صحابي في الطوموبيل ديال والديهم، اولا هما فاش كيركبوا معايا في الطوموبيل لا عرفت انا كاين شي مشكل في الطوموبيل. مع الوقت سولت بابا على هادشي ويتعصب عليا بزاف، بدا كيغوت وقال لي سير بعد مني، وكان شويه وغادي يضربني. وعوض ما يضربني قال لي ما نهضرش على هذا الموضوع وما تجبدوش وحيدو من بالك الكابو. اخر حاجه دير في بالك هي تحط راسك في الكابو. نازو ايام وانا كنسوق الطوموبيل عادي. باي ذا واي الطوموبيله كانت قديمه بزاف، عرفت ديك الموديلات ديال الثمانينات بحال هكاك. ودازو الايام وانا صراحه تبعت القاعده ديال الوالد ما كنقربش للكابو، ولكن راه الفضول ديالي كيحرك فيا من الداخل. كنت شوط بغيت نعرف اشنو كاين تماك، خصوصا ملي بديت كنسمع الضربات خفيفه مره وحتى من الكلمه ديال الطوموبيل فاش كنخدمها كان الصوت ديالها بحال شي حاجه بحال شي حاجه كتجر الهواء من برا كترجعوا لي للداخل. وصحابي اللي كنركبوا معايا كانوا بداو كيتشيكاو من الطوموبيل باللي خاسره وشي واحد ما تقلقوا ما بقاوش باغيين يركبوا معايا. عافاك، عاوني عافاك. سمعتها وانا غادي للمدرسه، بغيت ديك الساعه واقف في الضوء الاحمر وكانت ديك الساعه خفيفه بزاف لدرجه انني شكيت واش سمعتها ولا لا. وصراحه هاد البلانيطرالي هو اللي خلاني نوقف وخلاني ندير داكشي اللي خصو يدار. شنو غندير؟ والله ما عرفت. كيبان هاد ادم هذا فيه شي نهار ما يجاش ما متخرجنش في شي طريقه هي هذيك من فضل القصه هادي. المهم ما علينا نكملو. ملي وصلت للمدرسه جرت ليفير اللي تحت الكرسي وسمعت لأول مرة الطرطيقة ديال الكاب. أول مرة في حياتي خرجت وحطيت يدي تحت الكابو ووجدت لأي حاجة تقدر تطرا، وشفت واش كاين حدايا شي واحد قريب ولا لا باش نكون واخد داكشي براسي. وبديت كنهز في الكاب. ديك الساعة سمعت واحد الصوت بحال شي حاجة كتقشر، وواحد الغوت اللي قلبت ليا مصارني بالخلع. هادشي قبل ما نازل الكاب، ولكن صبرت
وكملت الخلعة ديالي وكملت في الهزان ديال الغطا وتصدمت صدمة العمر ديالي فاش شفت داكشي لتحت من الكابا. المنظر كعيف مقرف أقصى درجة، لأقصى درجة تقدر تصور. عمرني في حياتي ما شفت بحال هاداك الشيء. اش هاد الشيء اللي كنشوف ميمكنش. كان راجل، لا كان الشياطة ديالو، الشياطة اللي بقات منه. كان راجل مقطع مفرق وسط الخليط دموي مقرف ديال اللحم والعظام والعروق اللي الصراحة ما قدرت نميز بيناتهم هاديك الساعة. والصباع طوال بزاف كانوا خارجين من كل بلاصة وكيتحركوا بواحد الطريقة اللي هي عشوائية. الدم كان تحت الأظافر باين. كانت ديك الساعة شفت ريه وحدة اللي كاينة كانت كتكبر وكتصغر بالتنفس، يعني داكشي اللي شفت كان حي. ديك الساعة شفت بلي راه كاينين شي سلوكة ديال الطوموبيل كانوا مغروسين وسط اللحم ديال داكشي اللي شفت. الجلد كاين ولكن محروق. ديك الساعة من بعد شفت لي وجهو، كان وجهو مسدود حتى قريب يتقطع، عيني محلولين على الآخر وحمرين وكيسيلوا من الدموع باللون كحل. نيف ما بقاش نيف، لو غير جوج تخبات كيدخل منهم مخاط، الفم محلول بحال العينين، سنان مرسين وعوجين. وديك الساعة بدا كيغوت بشي حاجة اللي انا مفهمتهاش ومفهمتوش باغي يقصد، ولكن كيغوت بواحد الطريقة اللي كتخلع بزاف. هادشي شفت انا دابا، هادشي كان في طوموبيلتي شحال من عام وانا عارف الطوموبيل هادي كان معنا في الدار. اخر حاجة توقعت لي يكون هادشي في الطوموبيل ديال الوالد. ديك الساعة انا ما حسيتش براسي، ما حسيتش بيدي امتى زرقت وطحت على ركابي في قوة الخلع، والكابوت ديك الساعة تستعجل. ديك الساعة ما بقيتش قادر نصبر وانا نتقيا بوعت داكشي كامل اللي كان لي داك النهار. وديك الساعة الدنيا دارت بيا ودخس. داك النهار كملتها بزز حتى دماغي ما بغاش يفكر في شي حاجة من غير داكشي اللي شفت انا بعينيا. والخوف ديالي تزاد في السادة الحصة ديالي، حيتاش كنت عارف ندير ما عندي حتى وسيلة نقل اللي رجع بها للدار من غير الطوموبيل. خرجت من المدرسة مشيت للطوموبيل وانا كامل كنت راعد. جلست في الكرسي دورت السير باش نديماري، خديت نفس طويل وديمارا الطوموبيل. وسمعت نفس الصوت ديال الأنين والنهيج اللي كنت كنسمعو مرة الأولى وكنت كنسمعو مرة من شحال هادي واللي أنا معود عليه. من بعد صوت ديال النهيج صوت العظام كيتهرسو وصوت الحديد كيتعوج. وانا ديك الساعة بديت كنسوق. هاديك الساعة بحال سمعت شي واحد كيقول لي الزيت بغيت الزيت. كان هو نفس الصوت ديال القبيلة مع الصباح. حاولت نجاهلو ولكن قال لي عاوتاني
بواحد الصوت اللي كيأكد انني هضرت وسمعته. عافاك بالله عليك، عافاك بغينا الزيت، بغيت الزيت عافاك. ديك الساعة حاولت نسهر على الدار، زدت الفيتاز ديال الطوموبيل، وصلت لدغيا ولقيت والدي باقي كاع ما وصلوا للدار. مشيت للكراج وزيد الزيت ورجعت للطوموبيل. عاود تاني شدالي داك الخلعة ديال المرة الأولى. خديت نفس طويل وحليت الكاط. كان الصوت ديال الأنين والنهيج تزاد على المعتاد، وداك الوجه كيقول لي بصالح العبارة: الزيت، الزيت، الزيت. ديك الساعة حليت القرعة وفمو تحل على الآخر بحال باغي يشرب ومستعد أنه يشرب. وديك الساعة الريحة ديال الجيفة ضرتني بزاف، ولاحظت بلي عينيه كيبكي والدموع لونه كحل. ديك الساعة حليت القرعة وبديت كنخوي ليه على فمو وكنشربو، وانا محمس داك المنظر الصراحة، المنظر ديال طروفة ديال اللحم بشري باقي حي وكيشرب من الزيت بحال شي كلب عطشان. بقيت كنخوي الزيت حتى عينيه حبسوا من الدموع. سديت الكابو ورجعت الزيت لبلاصتو. هادشي بقى سيمانة وانا على هاد الروتين هذا، حتى ولفت حتى شويه. الموطور ديال الطوموبيل بدا كيهضر معايا مرة وانا ولفت هادشي، تقريبا ولفت هادشي. باقي مزري ولكن ماشي بحال المرة الأولى. ولا كيهضر معايا مرة وكيطلب مني نطيح الكليمة ونقص السرعة مرة، وانا كنت كندير داكشي اللي بغا هو، مكنتش كنرد عليه فوجو. واحد الليلة كنت عشا مع والديا، وديك الساعة كنا ضاحكين ناشطين، أجواء عائلية زوينة صراحة بزاف. ديك الساعة كنضحكوا على ذكريات ديال الطفولة. اللي واحد الوقت الوالدة مشات جابت الألبوم ديال الصور وورات لي تصاوري المحرجين، تصاور اللي حشومة نتصورهم في داك السيتياسيون صراحة. شوف ادم، كنا عندنا داك التصاور يعني لا حرج عليك لا حرج عليك، كنا غدرونا مولدين من غيري انا طبيعة الحال، عشان التصاور كاملين واعرين. شويه الوالده عندي وراتني واحد التصوير ديال واحد السيد اللي كان شادني وانا ديك الساعه باقي بيبي. ديك الساعه ما شفت وجهه عرفت شكون هو. وديك الساعه برد لي ما في ركابي، وديك الساعه وانا كنظن توقعت شكون هو اللي في التصوير. ديك الساعه قلت لماما ويديك ترعد، قلت لها شكون هذا؟ قلت لي هذاك عمك ابراهيم الاخ ديال باباك. ديك الساعه بابا دار واحد الضحكه صغيره اللي باينه انا ماشي لخاطرو، وقال لي بلي مات وانت صغير بزاف، مات بسرطان القولون بحال جدك للاسف. وديك الساعه بابا تزاهر عليه الحال وبلي قال لي بلي اسمح لي راه غادي نخرج شويه صافي نضرب شي دويره. شافت ماما قالت لي ما ديرش بالك راه موضوع حساس بالنسبه لي. في نظركم انا كنهضر معكم اساس مايكل، في نظركم اش قرر البطل ديالي يدير؟ واش يتكمش يدخل سوق راسو وهنيني انا بهذا الصداع هذا؟ نو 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 لا حاشا حاشا البطل ادم ما يقررش بحال القرارات الغبيه. قال لك السي ادم ملي غير باغي يمشي يشوف الطوموبيل ديال باباه، ياك المرض هاك خويا تبارك الله عليك. بديت نقول لك السي ادم حشمت من هاد الناس اللي كيتفرجوا فيا ولا الناس اللي كيسمعوني، وراس ما تحبك خل ودنيك. ما علينا نكمل. سنيت حتى نعسوموني للدار، مشيت للكراج ومشيت حليت الطوموبيل وبداو تاني ديك ديال المصايب ديال صوت ديال التراست العظام بدا عاوتاني
الانين والنهيج، ولكن المره ديك الدمج على الجد حسيت بلا راه شي واحد فيق شي واحد من الدار. تكسر زيت الفلاش وطلع الكاب، تكسر الريحه ديال اللحم محروق والزيت وضربتني على الزجاج وتمجدات. ديك الساعه الدم والمخاط لمعوا بعض الضوء، وكان لحقت واحد الكائن اللي شعره شايب وجلده معجن وفي حكتي تجاعيد. عرفت هاد السيد هذا شكون؟ هذا جدي. ديك الساعه ديت الكابونيشان حيت كان شي واحد وراي. درت وكان الاب ديالي. رجليا فشلوا عليه بالخلعه. قال لي هو معصب، ياك قلت لك ما تحش الكراب ديما فضول بحال ابراهيم. ديك الساعه حاولت نرجع للور باش نهرب، بس لقيت الطوموبيل وراي نيشان وحكيتي لصقت معاه. قال لي فراسك هاد الحاجه. نهار من الايام غادي تكون تما حتى نتايا. وقال لي فواحد الورود حتى تخلعت انا نيت. ويقول لي عاوتاني جدك، عمك، ماماك، وفي الاخير انت. حاولت نحميك ولكن انت ما بغيتيش تسمع. ودابا حاليا عندك حل واحد، اياك ثم اياك تقولها شي واحد، والا الموعد ديالك مع لقاء عزرائيل غادي يقرب. ودخل وخلاني مشوكي في بلاصتي. دخلت للدار ومشيت نعست في فراشي، وطبيعة الحال ما نعس وما شدنيش الناس. بقيت كنفكر، بقيت كنخمم واش هادشي الوحده اللي حطيت فيها راسي. كيفاش دابا عمي جدي شطرا ليهم، كيفاش علاش، واش بصح ماتوا بالسرطان القولون كيف ما كيقول الاب ديالي، ولا خوار في راسكم. انا عارف باللي درت غلط كبير فاش كنت كنكتب هادشي، حيت ما نقدرش نخبي سر بحال هذا، ولكن خاص شي واحد يعرف شنو كاين في داك الكاب، شنو كان في داك الطوموبيل، وغادي يقرب من موعد الموت ديالي. مسألة وقت ونولي بحالهم، بحال عمي وبحال جدي وبحال خوار في راسكم.